أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، حصتكم اليومية راب نيوز راها بدات. في خاطر المغبونين واللي كيفي مجانين، في خاطر اللي يحكموا فينا هما المسائل، وذاك الفنان اللي يخدم بلا ما يخلص، زعما مرآة الواقع وهو زهرها مكرفس. في خاطر المغبون اللي لعبها مهبول، jamais سيا يتبدل ومازال يحصل في المسؤول. في خاطر المسائل اللي يلبسوا كرافاتات، تبحر له في ال signature وداير لنا كشفات. والان معانا مراسلنا كيما مداري، راه يدور ويشوف ويحكي لنا شرح صاري. خرجت برا ندور نهار شباب، قلت نروح نزور بنزور، بيني وبين عشرة وصلت ليه، لقيته واقف عند الشجرة. خليني نكمي، خليني نطرطق قلبي، اخطيني وما تزيدنيش راني منشوع لا بغيت ربي. OK صح، احكيلي علاش راك تخمم، بركة ما تزير في وجهك يا قولي اتكلم. نزير وجهي ياك راك تترشق بيا، انت تاني غادي نبدل معاك العقلية. يضلوا يعسوا فيا اللي رايح واللي جاي، انا مول الدار ومعاهم وليت كراي. انت شا عندك باش يعسوا فيك، هذا غير وسواس خويا الله يهديك. ياك انا موسوس، ايا روح عليا، قاعد تغيروا مني وتضلوا تحسدوا فيا. الله يهديك. ياك الله يهديني، والله يهديك. ايا دي وجهك وروح اخطيني. déjà انت اي تعال تشوف فيا، اي عاك تشوف فيا. متوسويس والقرايه تاع ال vice، نروحوا لهذوك الناس اللي يديروا les analyses، عينيهم كي المدافع يضلوا غير يقابروا، اللي هابط واللي طالع بحبه يطفوا عليه الضوء. راب نيوز خرجت برا وراحت عند السيد، عنده موهبه في العينين ويضل يصيد. عندي موهبه في الشوف، انا فنان، لا ما امنتونيش نعطيكم من البرهان. شوف شوف هديك شكارة كحلة، بصح عيني راهم يدوروا داخل فيها كي النحلة. راح شاري جاجة ومعاها زوج خبزات وربطة نعناع وزوج قواطع ضانات، راها حكمت له في بالي خلص اليوم. شوف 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 وراه لابس باراديوم. اه يا ربي ياو. يا حفيد يا ستار من عينيه، ضربها بروبيني حتى عوج له كرعيه. الله يهديك خويا لها في روحك، اخدم ولا قرا ولا رقد وهني روحك. والآن أعزائي المشاهدين معنا زوج ضياف جبناهم من المسؤولين، حكونا على الخلاف اللي راه صاري بيناتكم، حكونا على الخلاف وما تحكوناش على حياتكم. ماشي قلت لكم ما تعرضونيش معاها، راك تشوف باللي هو اللي بداها. خليني نهضر، خليني نقول الصح، خليني نفرغ قلبي في عايلها غادي نفضح. شا غادي تفضح؟ أنا عندي دليل باللي خونتو الكوفيرطات اللي من حق المنكوبين. خونت الكوفيرطات بصح ماشي المال، ماشي كي قرب ال vote نكذب على العمال. عمري ما كذبت عليهم، انا نضرب عليهم، وتقول ما خونتش المال راك تضل تحسب فيهم. وصلنا للمال. شوفي قادري روحك، ما تحاسبينيش انا، شوفي مليح وحاسبي روحك. انت سراق، كذابة، سرقت الكوفيرطات. ياك انا ما سرقتش الكوفيرطات، شكون قال لك؟ راكي معايا انت؟ سراق. أعزائي المشاهدين نعتذر على هذا الشجار، والآن ننتقل لركن نشكي وبكي. لا عندك مشكل احكيه، رانا هنا باش نسمعوك خويا، قول اللي تبغيه. أنا junkie، أنا junkie، أنا junkie، أنا junkie، أنا junkie، خاصني كارو باش نتكالم عروق راسي راهم يساطرو. بصح كي ندير c'est bon طاح الليل، واللي يبيعوا في الحومه يحبسوا على الستة pile، parce que راهي مزيره هاد اليامات، راهم يديروا الطيحه كل يوم في الباطيمات. Attends attends هذا ماشي نونو، راه خازن في ال bloc ومدرح فيها canon. وين نونو كي دايره لاباس، عطينا نضربو معاك شويه نفاس. ايوا ça va. وندير القراضه. كلمة اتشو وراك داير انتفاضة، اتشو قارو اتشو جبده، عطيني نكمي خلي نحرق الكبده. راك كبير قوم ولا طلق، روح مالك فيا علاش راك تبلق. قوم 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 ولا طلق، قوم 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 ولا طلق. هيا صحة عقل فيها وهاد الهضرة jamais لا غادي نفوتها لك. شواله jamais تفوتها لي، غادي نجيك لتما غادي نقطع لك لسانك. قيمتك فوق اللازم في بالي، ايا روح قيمة غادي نجي نلهالك. عاود عاود بدا تقطع لي لساني، راك مريض حاسبني سايف في بالي. سي روحك قول تخرجها لي، هدر كيما رجال بركة ما وقف وتشالي. عيو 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 انت خواف، عيو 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 انت خواف، عيو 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 انت خواف، عيو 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 انت خواف. ايا روح مالك. أعزائي المشاهدين عندنا surprise في حلقة اليوم، معنا واحد من les artistes، واحد من les artistes. أعزائي اليوم عندنا surprise. يا عمري من الباري وين تزورني يا مامي يا مامي يا مامي، وتتفاجئ عليا بديت القلب وراحت وانا عشان يصبرني. ومامي يا مامي وميمتي غجري عليا، وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وانا نبغيك يا عيني يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وانا عمري عيني قريا. راهي جاية هيا عمري جاية، غادي دير ال vol من باري لوهران الباهية. راني قارع من الوين راني souffré، l'immigrée جاية باش تشوفني. غادي ندخلوها تحوال انا والزين هاك الضحك je m'en fous من الناس انا. l'essentiel تكون حاضرة عمري يا درا، طلعتي ولا شاصرة. وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا يا البابور دير مزيان. وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا والبي خلص عليا. راني مقلق باغي نشوفك انا، كيتي انا على بالي راكي فرحانة. تجي عندي عمري ونروحوا للحومه، نحضروا العرس تاع فاطمة مع برهومه. غير هاك انا وياك في la piste، في خاطر les immigrés وكاع les artistes. غادي تجي وغادي نديروا الهبال، قرات شحال هي قولي وصلتي ولا مازال. يا عمري من الباري وين تزورني يا مامي يا مامي يا مامي، وتتفاجئ عليا بديت القلب وراحت وانا عشان يصبرني. ومامي يا مامي وميمتي غجري عليا، وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وانا نبغيك يا عيني يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وهيا وهيا يا وانا عمري عيني قريا. أعزائي المشاهدين العدد تاع اليوم كمل، نتمنى تكونوا قانعين، واللي ما فهمش يجي يسأل على rapnews@gmail.com. أعطونا رايكم حنا منكم وهذه حصتكم. أيا وتشاو bye bye، زيدوا تابعوا ما تنساوش في الاستفسارات رانا قارعوا. إلى اللقاء في عدد جديد إن شاء الله، مع تحيات حصتكم راب نيوز.